السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في épisode جديدة من les podcasts تاعكم حنا versus هما. اليوم épisode شوية spécial parce que مش رايحين نقارنوا رواحنا بهما الدول الغربية ولا الدول المتطورة، mais هما الجيل تاع بكري ونقارنوه مع الجيل تاع دوكا. تغيظني عمري كي نلقى طفله في عمرها 9 سنين ولا 8 سنين تكونيكتي بال Galaxy تالي ولا ال iPhone تالي وتكتب statut في الفيسبوك اوف ma vie trop chiante، كرهت حياتي، ما كان حتى حاجة de spécial، كون غير نموت اوف بلوف. انا كي كنت في l'âge تاعها ما كان عندي لا iPhone لا Galaxy لا smartphone لا حتى portable اللوحة، كنت نعمر فمي بالماء وندير وكنت فرحان وميت بالسعادة. بكري ما كان عندنا والو mais كنا هانيين. من بكري كان الزواج ساهل، تدخل الدار تلقى روحك زوجوك. ياسين وليدي هيا نقول لك، هيا نقول لك وليدي، وليدي يا كبرت على بالك راك وليت راجل، عبارة انا زوجنا لك بنت عمك فاطمة. ça fait plaisir يما. عفوا عليك. شنو جيب لي بزاف دراري، لازم دراري وين ندور نلقى طفل. OK زهينه. معليش. mais في وقتنا هذا باش تتزوج يا حسرة صعيبة، لازم لك الدراهم، الدار، الطوموبيل. واش عمري ما تخلانيش، ويني نندب وربي يا ربي كلشي تحفز لي، ربي يا ربي عرسي annulé. En plus de ça هما بكري الراجل ما يشوفش مرته حتى يتزوج بها، وهو وزهرة ولا طاح في مرا شابه ولا تشبه لوليد عمو سعيد، راك شايف. دوكا نشوف مرتي العزيزة كيفاش دايرة. واش بك يا راجل حشمت؟ ما تسلمش على مرتك. هما بكري كانوا يلبسوا لباس تقليدي، سروال لوبيا، برنوس، لباس يعبر على التراث والتقاليد تاعنا. mais دوكا les jeunes واش راهم يلبسوا؟ يلبسوا واحد اللبسه تعبر على التراث والتقاليد تاعهم هما، سروال slim، tricot rose، فيزو، راك شايف. mais اللي ديرونجيوني بزاف هذوك اللي تلقى سراولهم دائما طايحين، ما فهمتش، ما على بالهمش بلي كاينه عفسه اسمها la ceinture ولا يديروها بالعاني. بكري كانت كاينه الحرمة، كي تكون جايزة مرا برا non seulement الرجال ما يتبلاوهاش mais ما يشوفوش فيها تاني. mais في وقتنا هذا الرجال يتبلاو. عباك اليوم والله غير تهاوشت يا اخو. قاعد في اسمو في الزنيقه هذه juste à côté تاع الحومه. تاع الحومه يا اخو، جايزة وحدها، جايزة وحدها حاسبه في روحها مانيش عارف كاع وشنو، تمشي هكذا بتقلاش. رحت نكسر معاها هكذا بالظرافه، قلت لها يا الحماره يا الكلبة، normal بالظرافه برك، شايف كيفاش هضرت معاها normal، ما قلت لها والو غير numéro téléphone. بعدها بدات تشنف، ما غلطتش معاها بزقت عليها برك يا اخو. عملت مليح خو. والله ما يحبوش الظرافه، والله ما يحبوا الظرافه، ما فهمتش انا علاش. نسيت بلاو. وانايا يا خو جايز هكذا في نعمه، جايز رايح نشري، حيت لي واحد الطفلة شغل تبسبس لي ولا تدخل بسبس، فهمت والو يا خو. قالت لي numéro زين مخطوب ولا ما فهمتش واش كانت تهضر يا خو، ما فهمتش انا. ولا ما يقدروش، ولا ما يقدروش، ما يقدروش، ما تقبلهاش هي على خوها، كون يتبلاو خوها في الزنقة ما تقبلهاش عليه، بصح هي تتبلا ولاد الناس. ما لقيتش واش نقول. عيب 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 خويا، ما تقولش والو، عيب عيب يا خو، عيب عيب. وحتى الشيوخه والولاد صغار، بكري كانوا عندنا des chanteurs يغنوا غنى مفهوم، ودوكا ولاو عندنا des chanteurs بصح يغنوا غنى ماشي مفهوم. بكري الاستاذ كان عنده قيمة كبيرة، كانوا الاولاد كي يتلاقاو مع الاستاذ اللي يقريهم برا يموتوا بالخلعه. يا شريكي ما خرجتش مقبل برا ياك؟ ما خرجتش. تنيت يا خو مزيان، عباك جاس الاستاذ اللي قرينا الرياضيات، راك فاهم، وتفكرت هذاك المطرق اللي مفيد ضربنا به اللي داير كيما هكذا، تخلعت بديت غير نمشي ونفض في روحي، قلت كون يشوفني هكذاك مستحيل يضربني، يا يما مازال لي دوكا خايف على بالك. بيجيب لك الصبر خويا. mais في وقتنا هذا الاستاذ قيمته تحت الارض. واش استاذ؟ هذا وين؟ هذا وين؟ حسب لي ماكش جاي اليوم تقريني l'étude. راني جيت. تسمى يا استاذ عندي مشكل و نحكي لك. خير خير. كاين واحد الطفلة تعجبني شابه راك تعرف، وراك تقريها في ال classe هذيك F2، راك تقريها بالاثنين. ايوا شوف ندير عفسه شابه. انا نهار الاثنين راح نقريهم على كل حال. يا خويا juste تقرا معاهم. ما كاش منهم. tout simplement. ونحكي معاها نقصر معاها. انتيك شيخ عباك انت اللي الزوم الشيخ. وما كان لا تقول لي اذا فرات لك traiter لي l'affaire مع صاحبتها، ما تهبلنيش. السلام عليك. parce que ما فديرها لي استاذ. خلينا واش من تمرين رانا حابسين فيه؟ ال deuxième هذايا كيما قلت لك الدالة التالفيه. ولاو même يضربوا به الامثال. يا خو فليكسينا 5000. راني زقوا يا خو، على بالك بلي راني زقوا. انت دائما زقوا زقوا زقوا، عباك وليت متحح اكثر من الاستاذ، والله غير اكثر من الاستاذ، ما زيدش كاع نقصدك. بكري كيخرجوا les portables كيما 3310 تشارجيه يشد لك شهر complet. والله غير 3310 هذا انتيك شارجيتو عندي 4 سنين ملي شارجيتو مازال ما طاحتش la batterie antique. بصح شنو راني خايف لا نموت وما طيحلوش la batterie problème. بصح jeu تاع دودان تيك. Mais les portables تاع دوكا تشارجيه منا طيح له la batterie منا directement. La batterie تاع التليفون هذا ولاد كاع ما تشدش سماطه. يا ولاد électricité راه تجيني 2 ملايين، ما تحشمش على عرضك تاع دوكا ها؟ وبابا انا électricité 2 ملايين نجيب بسبة التليفون تاعي. بسبة واش ها؟ نحينا الزبل هذا، نحينا الزبل دوك نحيه لك كاع. في la fin تاع هاد l'épisode واش حبوني نقول لكم؟ الماضي تاعنا حاجة مهمة بزاف، لازم ما نفرطوش فيه باش نقدروا نافونسيو للقدام. Peace.